شفتها الحركة ابو الشير؟ الله عليك، ما شاء الله ما شاء الله. يلا بسرعة بسرعة، حذروا فزروا مين هذا؟ Hello. Hello، كيفكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام وانتم عم تتابعوا فيديو اليوم. شو حيكون فيديو اليوم شيرين؟ ما بعرف. ما بتعرفي؟ لا. طيب انا راح لكم شو حيكون فيديو اليوم. فيديو اليوم حيكون انه نحن انا وشيرين وجلال ورفقاتي حنروح لبيت نارين ونعمل لها مفاجأة، نزرع لها شجر حوالين البيت. والله؟ Yes. انا حازرع شجرتي؟ بس شجرة واحدة بدك تزرعي؟ لا حبيبتي بدك تساعدينا، يعني مو اكيد مو بس شجرة واحدة، كذا شجرة. تعي هي هي تعي تعي، بعزمك على اكل شو ما بدك بعمل لك. Okay ماشي. وهلا رايحين على البيت نفرجيكم شو حنساوي، ضلوا معنا لتشوفوا. يلا تشوفوا اخرة الفيديو والشجر وكل شيء. تعالوا معنا يلا يلا تعالوا، يلا امشوا يلا. شو عم تساوي شيرين؟ والله نظفينا البناية شوي. شوفي شو لقينا ماري، شوفي شو لقيت ببيتك. Oh my God، هالشلون نقلت له هذا على حيطي؟ ما بعرف. Oh my God، كيف نوع حيطي نقلت له؟ بس من هنا جا؟ ما بعرف، رح عيفها. هي غرفة مين هي؟ الي. هي غرفتك شيرين؟ رح عيفها بغرفتك. طب شوفوا الحيط، فرجينا الحيط كيف طلع. شوفوا الحيط كيف عم بلمع، ما بين ايه ليكو. Wow، شوفوا، اوه شوفوا هذيك اللمعة هونيك. هي شجرتي، هي السمينة، هي انا. ليش انت سمينة يعني؟ لا بس هي بدي اياها انا خلص. هي؟ ايه هي. بس بدك تزرعي وحدة وتروحي؟ ايه. لا حبيبتي لا، بدنا نشتغل بكل هدول. والله كتار، مو كلهم تقريبا، 1 2 3 4، لا مو كلهم، بس انه يعني بدنا نزرع شوي، لازم نشان نارين، حرام خليها تنبسط شوي. ماشي. حذروا فزروا مين هذا؟ احكي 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 شي شغله. مرحبا يا جماعة، احذروا مين هالتافه. لا مو تافه، بايخ. طيب بايخ سخيف. لا. لا هذا احلى زلمة هذا، بس احذروا. ها ها ايه طقوا لك اقتله، هذا الفاك تبعنا والسيم. مرحبا. اوي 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 اوي، لك احلى ابو السيم. نمر هذا نمر. شو ياسين؟ ما بتعرف تساوي هيك تشتغل انت؟ شو حياتك ولا انت كمان شو حياتك غير ال Fortnite وما بعرف شو؟ هلا بدنا ننقل الشجر بهي الآلة، شو اسمها هي؟ سيارة؟ سيارة؟ ما بعرف شو اسمها. المهم بدنا ننقل الشجر بهالعربانة هي للحديقة مشان نزرع لناري. طلعت الولد عمره سنتين. لا يا رجل. يلا يا رجل. شلون؟ يلا يلا جلال تعال نجيب الشجرات، تعال من هون من هون من هون. الشجرات الشجرات. شو يا شجر شجر، عفوا انا اسف. يلا جلال يلا قدامي ولك. بده تشليش يا هذا ما شو؟ تعال ايوه. تعال اصدقائي، هي صرنا بالبيت ونحن جايين لنزرع شجر لنارين ونفاجئها. اوف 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 اوف, أوف. شوفي شو قرصني هون. المهم نحن عم نفاجئ نارين لبعد ما ترجع من السفر وتشوف كيف حوالين البيت كله شجر. رح نزرع، ثواني افرجيكم وين رح نزرع. هيك من هون دور مدارات الحديقة والبيت. يلا ضلوا معنا لتشوفوا كيف رح نبدع ورح نشتغل بزرع الشجر. بعرف حتكون مفاجأة حلوة، هدية حلوة نارو، بس تشوفي الفيديو لا تبكي. يعني نحن صح مقصرين معك وانت عملتي لنا شغلات كثير حلوة ومنيحة، بس نحن عم نحاول شوي نفاجئك ونرد الجميل. وينه وينه؟ كذاب راسه لك ما عم بين يا حرام. لا شو يا شباب خربتوهم؟ هدي شوي. ضل جلال. اي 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 على اساس شباب هي مفاجأة نارين تنبسط. مو تسبسبنا بعد. ساعدهم bro، شو انت حاطط لي ايديك بجيبك وجاي لي سياحة؟ يلا هاتوا نشوف اكبر عدد. اكثر. بسرعة بسرعة بسرعة. حاط شمايل هدول حطهم هيك. حاجة حاجة bro، حاجة مو مكسب مو مكسب. وهي جاجة اجا نارين بالله شوفي لي اياه، عم شغل لك اياه. وهي جبت لك شيرين كمان خليتها تشتغل بسرعة. انا شجرة وحدة. شو شجرة؟ انت شجرة؟ بس انا شجرة. انت شجرة ولا شيرين؟ طب انت شو يعني شو حتساوي؟ اي انا حافرتها وخالصة. الله عليك الله عليك. يلا روحي اسلخي نارين. لا شيرين شيرين انت. لا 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 جلال جلال غش زغلة ايميا حطي تبعي اساسي اساسي. يلا عمي ابو الشير اشتغل لك شي شغله. شو صار معك انت؟ شو هالعشم بيعض؟ اخ يا دير بالك تحك رجليك. ها هاي بحكوا هيك يا دير بالك جيجي، دير بالك. بيت شي طويل نزل. دير بالك وانت قومي من على مو بدنا آلة حفر، بدنا شغله، بدنا حفاره. زرقت يو زرقت. جلال رح يموت يا جماعة، هذا اخر فيديو بساويه. ثواني اجيب، ثواني اجيب هاي المجرفه، المحرفه. الكريك يا كريك. قصدك علي؟ شكرا. بتمنى انك حطيها. ايه حطيها. ايه لك إيه؟ طب إيه؟ طب ما لك حافره شيء انت؟ بلا خلص next next خلص هيك هلا يعني. شكرا كثير شيرين على هي الخدمات الرائعة. يلا يلا next، يلا next next. ما شاء الله ما شاء الله. يلا بسرعة بسرعة. next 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 next. ما شاء الله على السرعة. ها هي اجى هذا شوف الفلاح. عامله ثلاثة. اخ اسلا شيليهم من هون. لا next. لا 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 next next. ها ما بيعرف بالزراعة. ما بيعرف بالزراعة ابدا. ضربني؟ هاي جيجي. ضربني؟ طب يلا شيرو، هاي هون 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 تعال شيرو. شو انه نارين، شوف شو عم يعمل لك بجنينك. هاي ها شوفوا من دين عزمه عم يضرب. ايه هي المسا. شوفوا هذا شو خشنه. هات هات قتلتها. هات هات حيوانه. يلا ياسين ابدا. طق لك شي عرق. خلص ماتت. خلص ماتت ماتت، اتركها. لك ماتت، ما لها تأثير. يقضي عليها، يقضي عليها. يلا عمي ابو الجيش، عمي ابو الشير. الله الله الله. اسلخ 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 اسلخ. هي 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 هي. ايه علي علي. حطي. مو هيك، هات على الماء. لا كمان كمان. مو هي من هون حبيبي، هون. ها ها اجى هذا. تحفر هيك. طلع طلع شو عم بساوي. بعد يا كريك. الله عليك. شوف. لا لا. قوم قوم. شوف هذا. شوف هذاك الثاني، شوف شو عم يجيب اغراض وعم يجيبوا. لك لا خلص، شوف هيك حفرت حفرة. لك هي مو حفرت بس للزراعة، حفرت انت نحط هون الجثة. والله. يو وين اوف اوف، شو في تحت؟ بركي في اثار؟ لا لا جزع جزع. يعني مو اثار. يعني ما مو مصاري. بعد. اسلم. بعد وشك فيها. هي مو قنينة كولا؟ والله انا خايف هذا. طيب يلا. هذا بكب كذا الطبيعة. منظرك. ها؟ طب والله انحفرت. حفرت؟ لك انا انحفرت. تعال شيلهم. لك بدك هي مش حاف صغير. لك ما لقينا، رحنا نشتري ما لقينا. next. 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 لا. يلا ابو السيم. ها؟ اجى الفحل، اجى الفحل. هذا النمر، هذا النمر. لا يا ها؟ اسلخ. الله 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 الله. ها؟ هذا الشغل ابراتب. هذا ما شاء الله، والله العظيم ما شاء الله. فحل. والله العظيم انه نمر نمر نمر. يلا حطها. يلا شيرين، يلا شيرين خلصينا بقى انت وجزرتك. next. لك شو next؟ بعد يطلع شو مسكتها بدها تقتلها. طب خلص حطها هلا تراب. بدنا نغطي عليها كمان شوي شيرين. ايه بدها شوي. لا والله بس لازم تعال نشيل هدول، نشيل هدول. لا لا ثواني سيمو، بدنا نشيل نشيل هذا الرمل، مو الرمل، شو اسمه؟ طب هذا تحطوه بعدين عليها. التراب. التراب. بس هذا تحطوه بعدين عليها. ليش عم تسبني؟ يلا شيل التراب. ايوه حطوا عليها. يلا غطوا. حطي عليه ميزي. لا بس مو ساوي محدود. شيرين حطيتي هاي انت على اساس بس ما سكرتيها. هاي لا حطيتها هونيك. الله على اساس انه هيك. شو؟ شو هالمسخره؟ شو هالمسخره عن جد؟ حاج حاج يلا. عن جد شو هالمسخره؟ ما هذا؟ يلا تمام هيك. خلصنا. شو صار معك سيمو؟ كله عم ينصاب شايف. تمام بعده، يلا اللي بعده. يلا الشجرة اللي بعدها. next. هيك صارت هيك. ايه ها يلا next next وين؟ next وين؟ غطيها كمان جلال شوي بس من هون. مترين هون يعني، هون هون. ايه جنبها جنبها هيك شيء هون. ايه يلا يلا يا اقوياء، يلا يا ابطال. شو اسمها؟ هاي القاتلة. شو اسمها؟ يا لسه عنا لهونيك ولطول حوالين البيت كلياته. انا حاعمل اثنين ثاني. في شغل. لا حبيبتي مو اثنين. يلا يا ابطال، يلا يلا يا ابطال. اصلخ. هي بالرجل. بدك لابس لي شحاطة جلال؟ هي بالرجل المصابة عم يشتغل. لا رجله مصابة الثانية. هي مبينة هلا ناس. حبيبي هون كده. بعدي شيرين، بعدي بعدي. كان رجعان. ها العينتين عم تكتب، العينتين عم تكتب، الضحكة والابتسامة. وقفي. اضربه بالكريك على راسه. اضربه بالشجرة. جلال احفر له، احفر له كمان راسه فرد مرة. يلا شيرين حطيها. حطيها حطيها. يا هي هي. اوه هي perfect. يلا سكر عليها. سكر هون. perfect. ابو السيم. شو اسمها الغنية؟ غنية الزراعة، أغنية الزهرة. لك هدول الأغبياء دبوها للشجرة. هون من عندي، أعطيني هي. هاي هاي سوك سوك سوك. بعد شوي. شو قالت؟ سنتي، كل واحد بين كل واحدة واحدة 40 سنتي. لك هلا يلا يلا عمي ابو الشير. بعد. اسلخ اسلخ اسلخ. خليهم معك، خليهم معك. يلا صورني صورني. اطمر اطمر. صوروا صوروا. شفتها الحركة ابو الشير؟ الله عليك الله عليك عمي ابو الشير. نحن عم نزرع هداك اليوم طفت الكاميرا، فانا هلا جاي افرجيكم كيف زرعنا وكيف صار المنظر السور حوالين البيت. الصراحة طلع منظر كثير بجنن. بس اقول لكم شغلة، من وقت ما طفت الكاميرا لهلا صارت شغلات كثير. يعني اول شغلة مرضت، سمعانين صوتي، شايفين شكلي كيف يعني. ثاني شغلة شوفوا الجاكيت اللي لابسه لان صار برد كثير. ثالث شغلة رفيقي ابو الطون تزوج، ان شاء الله الف مبروك وعبال كل العزابيه. هلا صار وقت فرجيكم كيف طلعوا الشجرات. شوفوا شو cute وما احلاهم. لهونيك شايفين نارو التعب اللي تعبناه؟ شايفه اختي شو بنحبك نحن؟ ليكن هدول هنن، شوفوا ما احلاهم. صراحة انا كثير حبيتهم، جننوا. بس والله معلمين نحن، بس الصراحة بتعب يعني كثير بتعب، بس شيء بجنن يعني. ولهون اصدقائي بكون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا like وتفعلوا الجرس. واذا ما عجبكم الفيديو بقلعهم كلياتهم، برجع بزرعهم لبين ما يعجبكم الفيديو. Bye.